السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم. هنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نخدموا الفيديو ديال ليير سالاريال اللي هو واحد من لي تيب ديال ليير. وراه هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو اكزرسيس على ليير سالاريال، ابري ندوزو لي تيب الاخرين ديال ليير. اول حاجه نبداو بها هي لي بارتيكولاريتي دو ليير، يعني شنو هي الحاجه اللي سبيسيال كاينه في ليير سالاريال وما كايناش في لي زوطر تيب ديال ليير وليير جلوبال. سامرش بالنسبه لليير جلوبال غتلقاو الفيديو ديجا كاين في لاشين، درنا العام اللي فات 2018. اليوم ان شاء الله نخدم لكم هذا الكور ديال ليير سالاريال بلي طو و بلا لوط فينانس ديال 2019. سامرش نبداو على بركه الله نشوفوا اشنو هما لي بارتيكولاريتي. البارتيكولاريتي الاولى اللي هي كاينه في ليير سالاريال وما كاينينش في الاخرى في لي زوطر تيب ديال ليير، هي كالكولي مونسيولمون. بالنسبه لليير سالاريال كيتحسب كل شهر، ولي زوطر تيب ديال ليير بحال بروفيسيونيل دو فونسيير سون كالكولي انويلمون، ما كيتحسبوا في العام، هذا كيتحسب في الشهر. بارتيكولاريتي الثانيه هي لا روتوني على سورس بار لومبلويور، يعني الا كنتي سالاري خدام في واحد لا سوسيتي ماشي انت اللي كتكلف كتخلص هذاك ليير. لانتربريز فاش خدام كتحيد لك ليير من الصالير ديالك، يعني مثلا كتعطيك 5000 درهم وعندك واحد 500 ديال ليير، كتاخد 5000 درهم كتحيد من هذيك 500 كتفرشها للدوله وانت كتعطيك 4500 ديالك. يعني شكون اللي كيخلص ليير هو لانتربريز فاش خدام وكتحيدوا لك من الصالير ديالك. سامرش تروازيام هو الا كنتي سالاري عندك غير هذاك الصالير ديالك اونيك، عندك غير هذاك الصالير، ما كديكلاراش في الاخر ديال العام، ما كديكلاراش ليير جلوبال ديالك. ولكن الا كنتي سالاري مثلا وعندك دي زابارتومون ولا عندك واحد عماره كتكريها كدير لها لوكاسيون، خاصك ديكلاري ليير فونسيا وعاد تديكلاري عاوتاني داكشي اللي دخلتي في الصالير باش تخلص ليير جلوبال. ثاني حاجه ندوزو ليها هي ديتيرميناسيون دو ليير سالاريال. كيفاش كنحددو هاد ليير سالاريال؟ غتاخد معايا واحد ورقه وستيلو وتبع هاد لي زيتاب، اكيد غادي تفهم. ليير سالاريال فيه بزاف ديال لي زانفورماسيون، ولكن واخا هكاك راه فاصل، يعني عندك بزاف ديال لي زانفورماسيون تعقل عليهم. عندنا 5 ديال لي زيتاب. ليتاب الاولى هي لا كالكول دو سالير بروت، عفوا دو سالير بروت، هكا سالير بروت. ليتاب الثانيه هي كالكول دو سالير بروت امبوزابل. ليتاب الثالثه هي سالير نيت امبوزابل. الرابعه هي لامبو بروت باش نخرجوا لامبو نيت. يعني عندي 5 ديال لي زيتاب في الحساب. اول حاجه كنخرجها هي سالير بروت، ثاني حاجه هي سالير بروت امبوزابل، من بعد سالير نيت امبوزابل. هنا راه بروت امبوزابل، هنا راه نيت امبوزابل. غنشوفوا شنو الفرق ما بيناتهم. ابري عندنا لامبو بروت، ابري عندنا لامبو نيت. هذا هو الليير اللي غنخلصوه للدوله. سامرش نبداو ببروميير ايتاب اللي هي سالير بروت. اشنو كيكون فيها؟ بالنسبه للسالير بروت اشنو كيكون فيها؟ كيكون فيها سالير دو باز، سالير دو باز اللي هو السالير ديالك اللي كتشدو في الشهر بلوس لي ماجوراسيون. نبقاو في السالير دو باز. السالير دو باز كيكون عندك جوج ديال لي مينيموم، كاين سميك وكاين سماك. سميك هو سالير مينيموم انتر بروفيسيونيل غارونتي، يعني هذا الا كنتي خدام في لاندستري ولا خدام في شي حاجه ديال بريستاسيون دو سيرفيس، يعني الا خدمتي في البريستاسيون دو سيرفيس ولا سيكتور ديال لاندستري، عندك هذا المونطو اللي هو المينيموم اللي هو السميك. المينيموم اللي غتشدو كوم سالير دو باز، هذا مينيموم كوم سالير دو باز. سامرش وعندك الا كنتي خدام في الفلاحه لو سالير مينيموم اغريكول غارونتي عندك تقريبا 70 درهم باغ جور، 70 درهم كل نهار ديال الخدمه. سامرش هادشي الدوله اللي كتحطو. بالنسبه الناس اللي خدامين في البريفي والناس اللي خدامين في البوبليك كيكون عندهم السالير دو باز محطوط على حساب لي زيشيل، يعني لي شيل 11 لي شيل 9 لي شيل. مثلا الا كنتي شديتي ليسونس وخدمتي مع الدوله كيخلصوك بلي شيل 11، واللي شيل 11 عنده واحد المونطو اللي هو فيكس. خدمتي معاهم بالماستر كتخدم بواحد لي شيل اللي هو 11، يعني خدمتي بالليسونس راه لي شيل 10، خدمتي بالليسونس بالماستر هو لي شيل 11، خدمتي باك بلس 2 كتخدم كتشد السالير ديال ايشيل 9 على حساب لي زيشيل، ولي شيل عندهم ريلاسيون مع لي ديبلوم ديالك. سامارش هادشي بالنسبه للسالير دو باز. المهم نتوما عقلي على السالير دو باز كيتعطى لك في ليكزارسيس هكا، كيتعطيك سالير دو باز باين، كيعطيه لك المونطو ديالو. نشوفوا لي ماجوراسيون شنو كاين فيهم.
لي ماجوراسيون كاين فيهم لي زور سيبلومونتير يعني لي زور سوب داكشي السوايع الاضافيه اللي كتخدمهم ملي كتخدم ساعه اضافيه كتخلص عليها. نشوفوا من بعد كيفاش كنحسبوهم. عندنا لي بريم هي الشركه كتعطيك واحد البريم باش تشجعك بور لونكوراجمون. كاين غراتيفيكاسيون بحال قلتي دي كادو. كاين لي زانديمنيتي كتعطيك باش تعوضك. الفرق ما بين البريم و انديمنيتي هذاك تعطيه باش تشجعك، والانديمنيتي كتعطي لك واحد الانديمنيتي باش تعوضك على واحد يمكن كنتي خلصتي داكشي وكتعوضو ليك، يمكن عندك كدير بزاف ديال لي ديبلاسمون كتعطيك واحد التعويض سامارش. وعندنا لي زافونتاج اون ناتور اون نيميرير غنشوفهم ابري. عندنا هنايا اخر حاجه هما الالوكاسيون فاميليال. الالوكاسيون فاميليال كتشدهم على حساب لي زونفون اللي عندك. غنشوفوا كيفاش كيتحسبوا ابري. قلنا سالير دو باز مناش كيتكون سالير دو باز هو النومبر ديال لي زور نورمال اللي خدمتي في هذاك الشهر فوا لو طو اورير. شي مرات كيعطيك عدد ديال السوايع فوا لو طو اورير وانت كتحسب السالير دو باز، ولكن الاكثر ديال لي زيكزيرسيس كيعطيك السالير دو باز ديجا موجود. بالنسبه لي زور سوب هو عدد السوايع اللي زدتيهم فوا لو طو اورير سيبلومونتير. كيفاش كنحسبوا لو طو اورير سيبلومونتير؟ لو طو اورير سيبلومونتير هو لو طو اورير نورمال فوا 1 بلس هذاك لا ماجوراسيون كتاخدها على حساب الطابلو. عندك لي جور اوفرابل وعندك لي جور فيري، عندك الخدمه من 6 ديال الصباح حتى 9 ديال الليل، ومن 9 ديال الليل حتى 6 ديال الصباح. الا كنتي مثلا خدمتي في واحد 6 سوايع في واحد جور اوفرابل كاينه فيه الخدمه نورمال ما فيهش العطله، وخدمتي ما بين هذا الوقت كتزاد لك 25% على هذاك لو طو اورير ديالك. كنتي خدمتي بالليل في واحد جور اوفرابل عندك 50%. جور فيريي وخدمتي في النهار عندك 50%. جور فيريي بحال مثلا الحد ولا كاينه شي عطله ولا كاين شي عطله سواء وطنيه ولا دينيه هو جور فيريي. الا كان جور فيريي وخدمتي بالليل عندك 100%، يعني كنديرو هنا 1 زائد 1 يعني كتعطيك 2 صامارش. كضربها فوا لو طو اورير نورمال باش تحسب لو طو اورير سيبلومونتير، وكتاخد عدد السوايع اللي خدمتيهم فوا لو طو اورير سيبلومونتير كتعطيك لي زور سيبلومونتير صامارش. بالنسبه لي بريم عندنا لي بريم اللي هما فاكولتاتيف وكاين لي بريم اوبليغاتوار. بالنسبه لي بريم فاكولتاتيف كاين بريم دو ريسبونسابيلتي يعني لا سوسيتي هي اللي كتختار تعطيها لك. كاين بريم دو ريسبونسابيلتي، بريم دو روندمون، وكاين اللي هما اوبليغاتوار اللي هي بريم دونسيانتي يعني فاش كتكون قديم مع لا سوسيتي الاقدميه. بالنسبه لبريم دونسيانتي راه اوبليغاتوار وغنشوفوا كيفاش كتحسب. بريم دونسيانتي ايكال سالير دو باز بلس لي زور سوبليمونتير. كيفاش كنحسبوها؟ سالير دو باز بلس لي زور سوبليمونتير فوا لو طو. كيفاش كنعرفوا هاد لو طو؟ هاد لو طو عندها واحد طابلو. الا كنتي دوزتي اكثر من عامين عند لا سوسيتي كتشد 5%، لو طو ديال 5%. دوزتي 50 بلس من 50 كتشد 10، اكثر من 12 عام كتشد 15، اكثر من 20 عام كتشد 20، اكثر من 25 عام كتشد 25%. سامرش. وهاد لو طو كنضربوه فوا سالير دو باز بلس لي زور سوبليمونتير باش تعطيني بريم دونسيانتي اللي هي اوبليغاتوار. بالنسبه لهنايا بالنسبه للبريم دونسيانتي يقدر يعطيك شحال دوز في لا سوسيتي، يقدر يقول لك راه بدا الخدمه في هاد لا دات وانت كتحسب شحال دوز في لا سوسيتي وكتحطو في هاد الباريم باش تشوف واش كاين لوطو ولا ما كاينش. الا كان باقي كاع ما دوزش عامين يعني قل من عامين في لا سوسيتي راه ما كاينش عنده ما عندوش الحق في بريم دونسيانتي. غراتيفيكاسيون كاين فيها 3 موا يعني كتشد العام 13 يعني واحد البريم بحال هاديه. كاين غراتيفيكاسيون دو لانفونتير يعني ملي كيتسالى العام، وكاين بريم دو فاكونس يعني ملي تمشي للعطله وكيعطيك واحد البريم دوز بها لا فاكونس ديالك. كاين لي زانديمينيتي كما قلنا الانديمينيتي هي كتعطيك باش تعوضك واحد لو دوماج بحال انديمينيتي دو ديبلاسمون كنتي كتديبلاصا كيعطيك واحد لو بريم واحد لانديمينيتي. وكاينه انديمينيتي دو ليسونسمون يعني ملي كيجريو عليك كيخلصوا عليك واحد لانديمينيتي ديال انك خرجت من لا سوسيتي ليسونسمون. ابيلمون بحال قلتي داكشي اللي غتلبس والسكنه ديالك.
وكاين لي زافونتاج كاين افونتاج اون ناتور وكاين لي زافونتاج اون نيمير، يعني كيعطيوك يا اما فلوس ولا كيعطيك مثلا اون بي سي ولا فواتور ولا دار ولا اون ناتور. وكاين الوكاسيون فاميليال. بالنسبه لالوكاسيون فاميليال كيكون عندك فيها 30 درهم ثلاثه ديال الاولاد الاولين. بالنسبه للالوكاسيون فاميليال كيكون فيها غير الدراري، ما كتكونش فيها الكونجوانت، ما كتكونش فيها الزوجه. هنا كان ناخذ 300 درهم ثلاثه ديال الاولاد الاولين، ثلاثه اللي غيتبعوا هذاك ثلاثه الاولين عندهم 36 درهم. ولكن الا كاينه لي كونديسيون ديال لاج، الا ما كانش داك الدري كيقرا وفات 12 عام ما كتبقاش كتشد عليه والو، الا كان باقي كيقرا وباقي ما وصلش للباك حتى يوصل 18 عام، ولا كان شد الباك حتى 21 عام. والناس اللي عندهم اعاقه ما كاينش عندهم لا ليميتاسيون في لاج. دزنا ليطاب الاولى، دابا غنمشيو للكالكول ديال لو سالير بروت امبوزابل. يعني حسبنا دابا هادشي اللي شفنا كامل من هنا من الاول حتى لهنا، كندخلو كنجمعو هادشي كامل وكتعطينا السالير كتعطينا السالير بروت. دابا نشوفو كيفاش كنحسبو السالير بروت امبوزابل. السالير بروت امبوزابل هو السالير بروت امبوزابل هو السالير بروت موان لي زيليمون اكزونوري دو لامبو. اشنو هما هاد لي زيليمون اكزونوري دو لامبو؟ كاين عندنا هاد لا ليست اللي ماشي هي اكزوستيف، يعني ماشي غير هادشي اللي كاين، ولكن هادشي اللي كيكون عندكم في لي زيكزارسيس وفي لي زيكزامان. كاين عندنا لي زانديمينيتي دو فونكسيون. هاد لي زانديمينيتي دو فونكسيون او برينسيبالمون كاين لانديمينيتي دو ديبلاسمون جوستيفيي هي اكزونوري، لي زانديمينيتي دو ريبريزونطاسيون هي اكزونوري. سا مارش. كاين دي زوتر انديمينيتي اللي عندهم واحد البلافون ولكن ما كيدخلوش في الديتاي ديال هادشي بالنسبه ل اس 5. واللي كاين اللي كيديروه حطوا لينا في كومونتير، نقدر نحط لكم واحد الفيشي بي دي اف باش تلقاو داكشي كامل. لا لوكاسيون فاميليال عفوا اللي حسبناها غير دابا واحد شويه، اللي فيها 300 درهم ثلاثه الاولين و36 درهم ثلاثه اللي غادي يجيو من بعد هذاك ثلاثه الاولين. كاين اللي لانديمنيتي جورنالي دو مالادي. كاين لو روتريت كومبليمونتير. شنو هي روتريت كومبليمونتير؟ مثلا انت عندك لا سينيسيس وعندك لا موديل، ولكن بان لك داكشي ماشي قدك، كتمشي كدير واحد لاسورونس اللي كتعطيك لا روتريت فاش غتخرج في الروتريت ديالك. دابا كتخلصهم دي بريم وفي الاخر كتشد عليهم واحد الروتريت. كاين لي بريم داسورونس جروب. لي بريم داسورونس جروب حتى هما كاينه في لي زيليمون اللي هما اكزونوري، يعني كناخذ السالير دو باز. السالير دو باز امبوزابل هو السالير دو باز موان لي زيليمون اكزونوري دو لامبو. دابا مشينا ليطاب الثالثه اللي هي السالير نيت امبوزابل. السالير نيت امبوزابل. السالير نيت امبوزابل هو سالير بروت امبوزابل موان لي ديديكسيون سور سالير. الاخرين كنا كنسميناهم لي زوكزوناسيون دو لامبو، هادو سميناهم ديديكسيون سور سالير. لي ديديكسيون سور سالير. في لي ديديكسيون سور سالير كاين عندنا لي بروفيسيونيل اللي هما 20% ديال سالير دو باز امبوزابل موان لي زافونتاج. هادوك لي زافونتاج اللي شفنا قلنا يمكن يكونوا اون ناتور او بيان اون نيميرير. وكاين عندك البلافون اللي حسبنا مثلا هادشي لقينا فيه 3000 درهم كناخذوا غير 2500. هذا هو البلافون. مثلا خدينا السالير دو باز امبوزابل موان لي زافونتاج فوا 20% عطانا 3000 درهم، كناخذ غير 2500 درهم باغ موا. سا مارش. بالنسبه لا سينيسيس لو سالاري كيخلص واحد 4.48% ديال السالير دو باز امبوزابل. وكاين عندك البلافون ديال هذاك السالير دو باز ديالو، مثلا فات 6000 كناخذ انا غير 6000 درهم كنضربها في هذا لوطو. كان عنده السالير فات 6000 درهم كناخذ غير 6000 درهم كنضربها في هذا لوطو، يعني عندك واحد البلافون ديال 268.8 درهم باغ موا. تمارش. عندك لامو، هادشي كامل كتحسب هادشي كامل وكتنقصو من السالير دو باز امبوزابل باش تعطيك السالير نيت امبوزابل. قلنا لامو كيساوي 2.26% ديال السالير دو باز امبوزابل وما عندكش حتى بلافون. سيمير هو فاكولتاتيف، يعني تقدر تلقاه في التمرين تلقاه ما تلقاش. لوطو ديالو كيكون فاري ما بين 3 حتى 10% على حسب داكشي اللي كاين عندك في ليكزارسيس وما عندكش حتى بلافون. بالنسبه اسورونس دو روتريت على حسب الكونطرا كيكون عندك لوطو كاين في سميتو في ليكزارسيس وعندك واحد البلافون ديال 50% دو سالير نيت امبوزابل. بالنسبه للغومبورسمون دو بري بور لاكيزيسيون دو لوجمون سوسيال، الا كان في التمرين ان هذاك شد واحد لو بري، شد واحد القرض باش انه يشري واحد اللوجمون، واحد داك اللوجمون خاصو يكون سوسيال، يعني يكون سكن اقتصادي ولا اجتماعي.
سا مارش. الا كان هاد لا كونديسيون كاينه عنده الحق نقص هنا في لي ديديكسيون، نقص لو برينسيبال بلس لي زانتيغي و لي زانتيغي، وما عندكش حتى بلافون. هكا كنكونوا حسبنا سالير نيت امبوزابل. يعني وصلنا ليطاب الرابعه اللي هي امبو بروت. هاد ليطاب سهله. اشنو كتساوي؟ لامبو بروت كيساوي سالير نيت امبوزابل فوا لو طو موان لو سوم ا ديدوير. فين كنلقى هاد لو طو؟ هاي ديجا حسبناها. فين كنلقى هاد لو طو والسوم ا ديدوير؟ كنلقاهم في الطابلو. كنشوف السالير ديالو فاش من ترونش كاين. مثلا حسبنا السالير ديالو لقينا كاين في 4500، كنجي كنقلب فين كاين 4500 كاين في هاد لا ترونش. يعني لو طو غنستعملو هو 20% و سوم ا ديدوير هي 666.67. كنجي كنابليكي لو طو و لو سوم ا ديدوير كتعطيني لامبو بروت. بالنسبه للديرنيير ايطاب اللي هي لامبو نيت، هو كناخد هذاك لامبو اللي لقيتو اللي هو لامبو بروت كنقص منه ديديكسيون سور امبو. وهاد ديديكسيون سور امبو شنو عندك؟ كتنقص مثلا كيقول لك راه هاد السيد يا اما كيكون ماريي ولا سيليباتير. الا كان سيليباتير راه ما كاينش عنده هاد ديديكسيون سور امبو. واللي كان ماريي كنشوف مثلا كان ماريي يقول لك راه ماريي وعنده مثلا جوج ديال لي زونفون، عنده جوج ديال الدراري. يعني هنا كتحسب مراتو مع هادوك جوج ديال الدراري، يعني عنده ثلاثه. سامر عنده دي ثلاثه، يعني كناخد 3 فوا 30 درهم كنجي كنقص هنايا 90 درهم وكتعطيني لامبو نيت. ولكن عندك البلافون ديال 6 ديال لي بيرسون. يعني البلافون هو يكون هو ومراتو مع 5 ديال لي زونفون، مع 5 ديال لي زونفون، يعني 6. يعني الماكسيموم ما تقدرش تشوف 180 درهم وكتعطيك لامبو نيت. هادشي بالنسبه للامبو ديال ليير سالاريال. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش ندير معكم واحد ليكزيرسيس على هاد لو كا ديال ليير سالاريال. بون كوراج، بالتوفيق، الله يعاونكم.